یری درگاهی که سلبیوست خدایا دنیاتی که چهل چهارده معصومین حضرت معصوم زیارت آخر حضرت معصوم شفاعت خدایا پروردگارا خداوند عالمی درگاهی که دعا باید پاولک شل مگشل یراننگ حاجات کنسی کرد تلچزین خدایی که نمتزل با قاضی الحاجات خداوند عالمی حضرت موسی زمانه نکنم کرمنم بیوز باران رحمت دعا بس دعا پمرسن من مناجات بس پروردگارا چاو نم کرمیم این باران رحمت چا نازل مچائن خداس حضرت موسی لکسل بیونگنو یا موسی یاری قوم بینو گناهگار شغش دو 40 سال گناہ بکن شغش دو ینتی دعا پو استجابت بشاید بسبب پدوئن موسیٰ فیقوز گسل بیونگت پروردگارا نشچی با خدا زرنو یا موسیٰ یرز ده شخص بلزر 40 سال گناہ بکنی شخص بونگتی دی جمعیت بے نبی زو زمد با خدا's باران رحمت نازل بچمه موسیٰ فیق بود عرضه وزد پروردگارا نیدی ضعیف سکت پوگار لبه کسل بیونگندو خداوند عالمی فیقوز یا موسیٰ یر صدا تون حسکی که سکت پو یرین از لب چگه تمام گامت جم سون میدان نک دعا باید بولا باران رحمت فریس دعا بس دعا بابا سعد اللہ حضرت موسیٰ لانسنا خطاب بس ده شخص پو 40 سال گناہ بکن انسان پو دی جمعیت بینو یدلو نتی گناہ دی سببی که هتی دعا پو قبول مچا این زرین دو بیز زون زر بنا دی گناہ گارن میت بی شخص پو تنگل تز یولت سرگبت از دولت سوزامتو بیز جگنچک سملون رنگ انسو لنگس مسون اما کسنین نگیتلو یا وقت لنگس سوچامتون باران رحمت نازل سون حضرت موسیٰ خطاب بس پروردگارا سوسامی سے چامتوں اما ہرز باران رحمت نازل بس خدا's کسل بیمنو یا موسیٰ دی گناہگار شخص پو بیگ سے چایت پو لکشل نگیوتنا توبہ بسے موسیٰ فیق بس کسل بیمنو پروردگارا دی شخص پو غلط چستونا خدایا یران غفار الذنوب مچی عمل کن بسان چنگ لیری عفن بخشش مغفرت بک زیادہ امید ید خدا زرندو خداوند عالم یا موسیٰ 40 سال میدی بنداز گناہ بس نس کوئی گناہ پو منگون چوگوز دیری یاری شیطی معرفی بس کن اشکر چکچا میں خدایا غچا سان زندگی بر گناہ نو غرق سوز دیری یاری درگاہ نو گتلوک سوز دعائی کمیل زر بیت پالیوں سے گناہگار انسان است چی بس خدای درگاه نگنال بچین زر بیاد پا علی فیق بوزیران نغلل سبیه انشاءاللہ تمام حوائز کن مد نظر نکیوں سے دعائی کمیل زمزم بد یا دائم الفضل علی يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب صل على محمد وآله خير البراء واغفر لنا يا ذا العلا في هذه يا دائم الفضل على يا باسط
اليدين بالعطية يا صاحب المواهب صل على محمد وآله خير البراء واغفر لنا يا ذا العلا في هذه توجهنا جنب ينرز بتجي يا دائم الفضل على يا باسط اليدين يا صاحب المواهب صل على محمد وآله خير البراء واغفر لنا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار
اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء أقلته وكم من عسار وقيته وكم من مكروه نفعته وكم من سناء جميل لست أعلى له نشرته. اللهم أعظم بلائي وأفرت بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد عملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومثالي يا سيدي. فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكسرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهبى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستغفرا منيبا مقرا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وساقي. يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ورق
رقة جلدي ودقة عظمي يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتعزيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معظمي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطبع عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من ناميت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مضعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عن يا كريم يا كريم وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسور يسير بقاء قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافعا يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت له وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما مهدي فاطمة لصداة شب جمعين يا بنات يا بنات الحسن يا بنات شب زيارتي أبا عبد الله الحسين صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفدائك
عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر اللحد مني لزيارتكم بتوجه ينبو السلام على وعلى علي بن وعلى أولاده وعلى أصحابه السلام على وعلى علي بن وعلى أولاده وعلى أصحابه الذين بذلوا معجهم دون الحسين عليه السلام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك صلواتك وعلى آبائه في هذه وفي كل ساعة وليا وقائدا وناصرا ودليلا الزكاة وتمتعه خدايا تاين غلا از نهزة خمینی محافظت بفرما خامنه‌ای رهبر به لطف خود نگهدار رزمندگان اسلام نصرت عطا دیدار روی مهدی زیارت کربلا شفاعت شهیدا نصیب